تاريخ اليوم 19/12 منطقة الزويتينة. شاطئ معار زويتينة. ظهور الصوت منطقة زويتينة الساعة 3 عصرا، وهذه شركة زويتينة. تاريخ اليوم 19/12 منطقة الزويتينة. شاطئ معار زويتينة. ظهور الصوت منطقة زويتينة الساعة 3 عصرا، وهذه شركة زويتينة. صوت غريب بمدينة طرابلس. اسمع مع الساعة 2:30 أسمع الصوت. سبحان الله وبحمده. صوت غريب جدا. صوت أول مرة يسمع في ليبيا. الصوت منطقة دريانة. سبحان الله، صوت يسمعوه في النميطة وتوكرة وبنغازي وخليفة وحاليا دريانة. استغفر الله، سبحان الله العظيم. سبحان الله العظيم. سبحان الله. الصوت صوت كلمة لا كلمة يالا. تاريخ كم اليوم؟ تاريخ اليوم تقريبا 18 أو 19 فجر. الخميس 19. الصوت عالي، استغفر الله العظيم. الله. منطقة دريانة. سبحان الله، صوت يسمعوه في النميطة وتوكرة وبنغازي وخليفة وحاليا دريانة. استغفر الله، سبحان الله العظيم. سبحان الله العظيم. سبحان الله. الصوت صوت كلمة لا كلمة يالا. تاريخ كم اليوم؟ تاريخ اليوم تقريبا 18 أو 19 فجر. الخميس 19. الصوت عالي، استغفر الله العظيم. الله. صوت غريب بمدينة طرابلس. اسمع مع الساعة 2:30 أسمع الصوت. سبحان الله وبحمده. صوت غريب جدا. صوت أول مرة يسمع في ليبيا.